جنح الليل وبالحدائق العمومية يجتمع العشرات من المراهقين الذين رفضهم المجتمع بعد خروجهم من السجن. انا راني عايش في الحبس اكثر من برا، ما على باليش دوكا ديك الناس كش تخمم برا par rapport ليا انا. قولوا بلي الحبس رباك. رباني نعاود نولي للحبس اختي. ما كاش كيفاش، لو كان جاي الحبس يربي ماشي ما يعاودوش يولوا الناس للحبس. وراه راح يزيد الحبس. خادم 4 3 جواجم وراه يستنى في الرابعه. وعلاش علينا هكذايا؟ وين انا رايحين هكذايا؟ رامي الكابون production. ولادهم عايشين وانت يقول لك انت محبوس. انت خادم الحبس. دوكا تضرب واحد بسقله تروح للحبس. يبروتيجو فينا نسي وخلاو القرآن منسي، حافظين أغنياتها ونساو آيات الكرسي، يعرفوا غير حبي نساو كلام ربي، صلاتني مبادئ شوف الجهل واش يربي. هزيت الميكرو خرجت للطريق ندير interview، لقيت des jeunes بزاف قاعدين يتكيفوا، واحد فيهم جبدني وقال لي روح وقلبي معمر، قلت له بالعقل خطك في كلامكم راني نعمر، فتفضل برد قلبك هاك نسمع لك اخويا. وحده درح كارو بدا يحكي لي على الغوليا، قلت له صبر دقيقة اذكر اسماء الله الحسنى، قال لي ما نعرفش غير la drogue اللي علمونا، بناولنا الحباس باه فيهم يسجنونا، وعلى ما دارونا شركات ويخدمونا، تهمونا احنا les jeunes بالترويج تاع la drogue، هلكنا ال chômage والعفيس اللي جاي من الفوق، تساير راهي مظلمة والوزارة كل مسطولة، تكون قاعد في كارديك حتى تطيح عليك الدولة، يجيوك des civils ويبداوك بالتفتيش، هاك بصم وسيني هنا باه تتماركا في l'affiche، وما يكفيش الحقرة وال saisie بلي كابا، enfin شرطة حقرة بدراهم الشعب تسهر في les bars، فوق هدايا كل يقول لك واجب يا مواطن، هز الكارطة تاعك وتفضل باه تفوطي. بلاد الخرطي شبعتونا مشاريع، والمسؤول تاع البلاد قاعد يشري قاعد يبيع قاعد يدير في les affaires، هادي مدرحة وهادي كلار. jeune ولا فلوكة يحب البحر اكتر من البر، عبلادو دمو سخون 100 دولار ركبتلو البرد، كي يشوف البولو يدور والكادي دايرين la rafle، يتلبو في les jeunes تقول ليه تحكموا عرافات، donc jeune يديه بين شراب و la drogue، القبلة la débauche وفلق روحو ب la coke، ولا كان ما حسلهاش راح يدوبلي في la dose، هذا الشي بوسيه باه يقتل باب الرحمة تولي close، قريب الحياة تدير له procès وتروتيري له les papiers، كاين même لي دار projet mais dommage sans appui، يعني راح يعيش مراقب تقول دايرين des miradors، mais dommage la poisse دنيا كيف هكا يدور، عاديك حب يبدل يروح وين القانون يحميه، ماشي وين كاين سلال وبن غبريط كاع حمير، soi-disant des musulmans يامنوا بربي غير بالجمعة، sinon في سائر الايام قرعة خضرا ودوبلي الجرعة، donc تشوف la violence نسبة التشرد تزيد، والارواح في الجبانة والدماء قاعدة تسيل، يكثر ال suicide سبيطارات قريب تتسكر، و les accidents في الطريق سياقة في حالة سكر، تشوف البنات مساكن في les maisons de rendez-vous، و les universitaires hors ولاية rendez-vous، هاد الجيل يولي fou يقعرولو les neurones، dédicace لكاع les jeunes من عند رامي الكابون. سر فقا صحيبي حيين قلوبنا ميتة، حاكمين قاع في خيوط fragile كي تاع les guitares، عشنا في سبيطار واحد فينا ما صحيح، نميلو بين الحيوط كي الورقة اللي داها الريحة، les jeunes راهي مغمومة تتنفس في البلاستيك، كاين des chômeurs اللي داقوا l'argent facile، البنات ولاو facile دخلوا في les milieux، même تكون vierge تبيع روحها بمليون، على مليون كل واحد فينا يهز يديه للسما ويقول ربي يهدينا، نعبدو في الدينار وصلات في la touche، شوف الملياردير jamais يطيح وينوض، بصح انا نفخر بخوتي I am فاقر and proud، هذا ال message كاع les ondes من الحدود للحدود، في 47 ولاية من مدينة الورود.